السلام عليكم اخوان. اليوم طالعين مغامرة في احدى المديليلة مثل ما شايفين يا اخواني. هسه حاليا اني جاي اصيد حنجل. اوكي يا اخوان، جاي اصيد حنجل في احدى الكسرية. شوف اخواني، اوكي يا اخواني، مثل ما شايفين ما اكو حنجلة ما الطريق يا اخوان. هسه ندور حنجل او طبن او كل شي يجي هنا. مثل ما شايفين يا اخواني، شوفوا ليش يا اخواني ططوة. تاكل اخوان. هاي الططوة ترى حرام مو حلال، خاف المتابعين يقول ما ترميها. اخوان الحنجل هيك بجت. اخوان شوفوا، هذا جت قديم محترق وهذا جت جديد. شوفوا اخوان، هاي من محشوش طبعا. اخواني تحية لجميع المتابعين، تحية لجميع متابعيني المشاهدين، تحية لجميع كل المشاهدين. اكو يا اخوان، بعد كم يوم نطلع مغامرة الضرب بنعاج، حتى غدانا وعشان يضرب بنعاج يا اخوان. اوكي، صيد حنشل عشان حنشل او طبن، طبن وحنجل. اكو يا اخوان، هسه ماكو طبن حاطه. اشوف المتابعين شلون يضربها. اظن طبن هذيك جت لهنا طايره. لا اخوان طلع قبل اخوان، حتى طايره اضربها لكم. طبن يطير منا اخوان. نروح لغادة استرجع معاكم. يا اخواني طبن ما هو. انا اظن هذيك طبنات اثنين راح اروح ليهن هسه، حاليا راح اروح ليهن. اخوان دخان، اظن هذيك طبنات اثنين اخوان. يا اخواني، يا اخواني نحن وصلنا نهاية الحلقة. اذا عجبكم الحلقة خلوا لايك واشتراك بالقناة. يا اخواني تحية للجميع.